السلام عليكم. أخوكم خادم الحرمين ولدكم سمو ولي العهد، طمنونا على صحتك طعمك، هنونك السلامة وشوفتكم طيب وفرحين جدا طال عمرك، ومستانسين يوم شافوك بصحة وعافية. أنت أخوهم الغالي طال عمرك ويغلونك غلا واجد، وأنت تعرف بقدرك طال عمرك عندهم. طول العمر أرسلني قال لابد تروح تسلم على أخوي وتهنيه بالسلامة والصحة، والحمد لله صحته وعافيته وطيبه يريحنا ويجعلنا مسعود سعيدين طال عمرك ومرتاحين طال عمرك. الله يطول في عمرك.